منين تيكون عندي ان سيت ويب ولا اون ابليكاسيون ويب، ضروري ما تيكون عندنا دي كومبوزون كومان، بحال لوكا ديال السايد بار ديال الناف بار ديال مثلا واحد لا زون اللي ضروري خاصها تكون في كاع لي باج. راه في هاد لوكا ضروري ما تنخدمو باللاي اوت. و ايفيكتيفمون هادشي اللي واقع لينا دابا في لابليكاسيون ولا لو سيت ديالنا، هو انه عندنا هاد الناف بار فيما غادي نكري اون باج غير خصني نانتيغريها في ديك لا باج. بحال لوكا الا رجعنا للكود ديالنا عندنا بزاف ديال لي كومبوننت، منهم اندكس، منهم اباوت، منهم كونتاكت، وعندنا واحد الموديول مثلا هو كورسز. هاد لي باج هادو باش نابليكي يكونوا فيهم الناف بار غير خصني نانتيغريه، نديرو ليه لامبورطاسيون ونعيطو عليه في لوندغوا اللي بغينا. وعاد حاجه وحده اخرى، الا زدنا مثلا السايد بار لا ميم شوز، غير خص ضروري نانتيغري داك السايد بار في نابورتو كيل باج عندي في الكاسبي. الحل هو اللاي اوت. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اللاي اوت. كيفاش يمكن لي نكري واحد ماستر بيج ونيريتي هاد ماستر بيج في لي زوتر باج. دونك على بركه الله، في غادي نكري مثلا هاد لاي اوت، يقدر يكون عندك بليزيور لاي اوت. دونك من الاحسن انك كدير ان دوسي غيكون سو فون دان كومبوننت. جو كليك سور كومبوننتس et après غادي نكري ان نوفو دوسي غادي نسميوه لاي اوت. هذا سي لو نون دو دوسي، ووسطو غادي نكري نوتر لاي اوت، مثلا نسميوها master دوت جي اس انتهى. دونك غادي نديرو لامبورطاسيون رياكت كومبوننت فانكشن اكسبورت على هذا الشكل، اولا تقدر ديرها سو فورم دون رو فانكشن كيما درناها في لا ديرنيير فوا، ويكون هاد لو نون اللي هو ماستر سو فورم دون فاريابل كي بوينت على لا فونكسيون انونيم. دونك يسوفي نديرو كونست ولتحت نديرو ليكسبورتاسيون ديال هاد لا فاريابل على هاد الشكل هذا. دونك اشنو بغيت انا يكون عندي في هاد اللاي اوت؟ او موا يكون عندي لو ناف بار. دونك غادي ندير لامبورطاسيون ديال ناف بار، import ناف بار from et le chemin و سلاش. بون غادي نخرجو من هاد لو دوسيي، غادي نلقاو لاي اوت. دونك غادي نخرج من لاي اوت وغادي نلقى كومبوننت، وسط كومبوننت غادي نلقى الناف بار. سوبر. دونك انا قديت نامبورتيه، فين غادي نديرو؟ غادي نحطو هنايا. الوغ كيفاش نحطو؟ غادي نحطو سو فورم دان تاغ HTML بيرسوناليزي. واللي ما فاهمش مزيان هادشي اللي تنتكلم عليه ولا جاتو هاد لا ستركتور ديال رياكت ما مفهوماش لانها جي اس اكس، راه كاين عندنا الفورماسيون ديال رياكت جي اس اند ريداكس في البرايت كودين، غادي تلقاو لو لين ديالها في لا بارتي ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو، وبينيفيسيو من لا ريدكسيون ديال موان 30%. il suffit انك تابليكي لو كوبون ماي فانز. اوكي نكملوا ان شاء الله هاد اللاي اوت. تاني حاجه غادي ندير، بوسكو حنا خدامين بالبوستواتش يعني بالبوستراب، دونك غادي نحاولوا نقسموا هاد لو سيت ديالنا لي دي كومبوزون. مثلا غادي ندير الكونتينر، ووسط الكونتينر اون با كريي رو، ووسط الرو غادي نكريي call md hyphen 3 ولا 4 بلغة 3 بركة plus dot call hyphen md hyphen 9 وغادي نجينيري. دونك وسط الكونتينر عندي دابا واحد لا لين، وديك لا لين مقسومة على جوج. هاد لا ديفيزيون عندي فيها 3، غادي نحط فيها السايد بار. شنو غيكون في هاد السايد بار؟ تو سامبلومون نقدر نديرو واحد لا ليست يلا. دونك غادي ندير هنايا واحد شويه المارجين اون هو، او نقد ابليكي على الرو توتونشي مارجين توب هايفن 4، وهنا نكتب غير سايد بار، وهنايا غادي نكتب كونتنت. سوبر. دونك دابا هذه هي اللاي اوت ديالنا. كيفاش هاد اللاي اوت غادي ايريتيو منها لي زوتر باج؟ مثلا الا مشينا للاندكس، اندكس برينسيبال ديال لو سيت هو هذا.
ما بقيتش محتاج دابا انا الناف بار لان الناف بار كاين عندي في اللاي اوت. il suffit انني ندير لامبورطاسيون ديال اللاي اوت. دونك import layout slash master page. c'est pas la peine انكم ديروا .js. دونك هنا from enregistrer. وكيفاش غادي نابليكي هاد الماستر بيج؟ il suffit انني نبدل هاد لا ديفيزيون بلو نو ديال الماستر بيج اللي هي layout. tout simplement. غادي نشوفوا اسكو سا مارش او با. نمشيو النافيغاتور نديرو واحد الريفريش. alors هنا تيقول لي بان هاد النافبار ني با ديفيني effectivement لانه حيدنا لامبورطاسيون ديالها. واذا رجعت غادي نلقى بان الاندكس ولا فيه نافبار وفيه لا بارتي سايد بار و كونتنت. وليني نورمالمون حنايا الاندكس كان هنايا غير خصني ندير واحد لو تيتر اللي هو برايت كودين. دونك كيفاش يمكن ليا نخلي نفس لو كود؟ يعني يتخا دون كونسيديراسيون هاد الكونتنت اللي دايز كوم سلوت عندي في هاد اللاي اوت اولا الماستر بيج ديالي. دونك il suffit انني نرجع لللاي اوت ديالنا اللي هي الماستر بيج وغادي ناخد لي children. دونك children وهادشي كله راه مشروح في الفورماسيون ديال رياكت جي اس. وهادوك لي children غادي نحاولوا نافيشيهم في هاد لابارتي كونتنت. دونك il suffit ندير هنايا children. شنو معنى ديال children؟ هاد children représente اي حاجه دايزه عندك هنايا كوم سلوت يعني كوم كونتوني اللي تيدوزو ما بين لوفيرتور لا فيرميتور ديال لو تاغ HTML او لو تاغ HTML بيرسوناليزي في هاد لو كاد كومبوننت لاي اوت. اي حاجه دايزه هنايا مثلا درت واحد الباراغراف وهاد الباراغراف فيها لوريم ابسون لوريم ديال سومو. نقدروا نديروا واحد شويه ديال مارجين كلاس نيم لأنه حنا خدامين برياكت جي اس. غادي ندير هنايا margin top hyphen 2 enregistré. وهاد الكونتنت هذا هو اللي تيتخاد اون كونسيديراسيون في الماستر بيج بالchildren. يعني داكشي اللي دايز كوم سلوت غيتحط في هاد لوندغوا اللي هو اللي فيه 9 ديال لي كولون لا ديفيزيون اللي فيها 9 لي كولون كي ريبريزونط لو كونتوني ديال لا باج. إذا مشيت effectivement نلقى برايت كودين لوريم ابسون في لا بارتي 9. مي إلا مشيت لاباوت ما تنابليكيش لاي اوت وبالتالي تيتخا دون كونسيديراسيون لو كونتوني ديال لا باج. باغ كونطخ إلا مشيت للكونتاكت هنا باج هادي قلنا اباوت. دونك نمشيو لاباوت وغادي نحيدو الناف بار مي غادي ندير لامبورطاسيون ديال ماستر بيج. دونك غادي ندير هنايا layout from components slash layout slash master وغادي نبدل div بالlayout. ولاحظوا بانه ما تبقاش باقي مقسم لاباج لان لاباج قسمناها في اللاyout درنا فيها السايد بار اند كونتنت. تيبقى دابا غير ندوز انايا لو سلوت في هاد لوكا درت ال h1 about page ونقدر ندير واحد الباراغراف هير واحد كلاس نيم قلنا نديرو مثلا margin top hyphen 2 وندير hello enregistré. ok alors refresh this page. de about il y a un problème là. oui 9 bar. donc هاد 9 bar ديما تنساوها حنا ما بقيناش دايرين لامبورطاسيون. دابا ندير واحد الريفريش ولاحظوا معايا الاباوت بيج هيلو تو about page و السايد بار تتبان كلشي مابليكي. يعني هنا قدينا دابا نابليكيو اللاي اوت الماستر بيج. وكما قلت لكم ماشي بالضبط تكون عندكم ماستر بيج وحده تقدر يكون عندكم بليزيور. سي بوسيبل يكون عندي لونطري ديال لو سيت ما فيهاش سايد بار مي كاين عندي دي زوندغوا عاوتاني اللي فيها سايد بار هنا وفيها سايد بار لهاد الشيء والكونتنت مثلا تعطيه غير 7 وهنايا تعطيه مثلا 3 وهنا 2 سي با. دونك على حسب لا فيلوزوفي ديال لو ديفلوبور او لا ديال لو كليون كيفاش بقى لو سيت ولا لابليكاتيف ديالو. واحد الحاجه اللي هي مهمه بوتيتر رديتي ليها البال ما عندي ما نسالك وهو لامبورطاسيون ديال بوستراب. البوستراب باقي تنامبورطيو في نامبورط كيل باج. نورمالمون هاد لو بوستراب ابليكيو في اللاي اوت. دونك الى حيت هاد لامبورطاسيون من هنا كنترول اكس
نحيدوها كاريمون من about، نحيدوها حتى من contact، وغادي نحيدوها كاع من لي باج اللي عندنا منهم حتى الاندكس. وفين غادي نزيدوها في الماستر بيج. il suffit ان ندير هنايا لامبورطاسيون ديالي ديال bootstrap تيز superhero bootstrap دوت مين دوت سي اس اس. دونك دابا ما محتاجش انني نامبورتي البوتستراب وما محتاجش امبورتي نافبار بوتيتر اي اوتر. دونك لاياوت تحل لنا بزاف ديال المشاكل. نمشيو نتاكدوا من هادشي اللي درنا اسكو سا مارش با. ريفريش ذيس بيج وغادي تلاحظوا بان البوتستراب ابليكي سون اوكان بروبليم في نابورت كيل باج عندي في هذا البروجي افيك GASP. دونك هكذا باش نقدروا نكريو لي لاياوت ولي ماستر بيج. الى عجبتكم هاد لا فيديو نيزيتي با انكم تدعمونا بلايك باش بحال هاد المحتوى ينتشر في اليوتيوب والناس يستافدوا. و او ميم طون بغيت نقول لكم بان راه كاين لو كوبون دو ريدكسيون ديال موان 30% في البرايت كودين اللي هو ماي فاز لغايه سالا ان شاء الله من هنا لو 30 ديال هاد الشهر. بينيفيسيو من هاد لا ريدكسيون واستافدوا باش ان شاء الله تدخلوا العام الجديد، لان العام الجديد ديال الديفلوبر تيكون هو شهر 9 باش يلقى خدمه. لي سوسيتي تيحطوا لي زوفر ديالهم وتيبغيو يركروتيو دي نوفو ديفلوبر وتيكون عندهم دي نوفو شالنج. استافدوا. راه كاين الفورماسيون رياكت، فيو جي اس، انجولار، جافا سكريبت، سبرينغ بوت، لارافيل، جيت، بي اتش بي اي اوتر. اوكي، كان معكم محمد ابراهيم من البرايت كود. السلام عليكم.